الكونست والفاينل شحال من واحد ما تيفرقش ما بين هاد لي دو كونسيبت كونست فاينل شحال من واحد تيصحاب ليه يفون لا ميم شوز فهاد لا فيديو غادي نفرقو ما بين فاينل والكونست وتنوعدك بان ما عمرك باقي غادي تلف. السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على الكونست والفاينل. واجد؟ اوكي، شوف تبع معايا مزيان. غادي نوريك بان ايفيكتيمون الكونست بحال الفاينل، وعاد غنوريك لا ديفيرونس. تبع معايا. اول حاجه غادي نكري اون فاريابل كونستونت. قبل ما نديرو الكونستونت غادي نكري لا فاريابل تو كور، مثلا نيم، نعطيها له تيب string ونأفكتي لها كيلكو شوز، مثلا محمد بوان فيرغول. ملي تنكري اون فاريابل بهذا الشكل هذا تيمكن ليا دورون لو كود ديالي نبدل لا فالور ديالو، مثلا بسمة بوان فيرغول سون اوكان بروبليم، ونقدرو نديرو print entre parenthèses لا فاريابل نيم ونكزيكوتي لو بروغرام ديالي، وبالتالي غادي تلقى بانه دا الاوفررايد نيم، وبالتالي غيافيشي بسمه. مزيان. بعد مرات يكونوا عندنا دي فاريابل اللي ما خاصناش يتموديفيا لا فالور ديالها، مثلا بحالاش بحال بي اي. الناس تيديروا الكالكول، البي اي معروفه لا فالور ديالها اللي هي 3.14 ديرون لو كود ديالي. مي مخاصناش نديرو الاوفررايد ديال هاد لا فاريابل في لو سكريبت، سينو غادي يكون عندي دي كالكول ايروني. يجي شي حد مثلا يدير 5 وبالتالي غيكون ان غرون بروبليم في الكالكول، سورتو الكالكول ديال لي سيرفاس اكسيتيرا. بون انا غيخلي 2، دونك غادي افيشي لو كونتوني ديال بي اي. نديرو هنايا دوبل run، فوالا غادي تلقى بان بي اي لا فالور ديالها 5. الوغ كيفاش نبروتيجي واحد لا فاريابل؟ نبروتيجي لا فالور ديالها، يعني ما تبدلش، نكون مرتاح بانها ما تبدلش ديرون لو سكريبت ديالي. il suffit انني نديكلاريها كونست. هنا تيسطري دابا على البي اي اش تيقول ليا؟ constant variables can't be assigned a value، ما يمكنلياش نافيكتي ليها ولا نسيني ليها اون فالور، لانه ديجا عندي لا فاريابل ديالي بي اي ديكلاري كونستونت وعطيتها اون فالور، يعني ديرون لو سكريبت ديالي ما يمكنليش نبدل سا فالور. مزيان. مي الا درت فاينل سي لا ميم شوز كو كونست، حتى هي تنبروتيجي واحد لا فاريابل ما بدلش لا فالور. دونك شنو هو لا ديفيرونس ما بين فاينل و كونست؟ الوغ باش نفهمو مزيان لا ديفيرونس غنبدل، ما نبقاش في لي بريميتيف دي فاريابل عاديين. انا غنحاول ندير دي فاريابل يكونوا كومبلكس بحال لوكا ديال لي ليست اولا ديال لي اريز لي طابلو. غادي نكريي هنايا ان طابلو، مثلا ديكلاري كونستون courses ونعطي اون ليست بايثون الى فورماسيون اللي خدامين عليها ان شاء الله في البرايت كودين. ودايوغ راه كاين لو كوبون ديال لا ريدكسيون موان 30% اللي هو الماي فاز، ابليكي على نابورت كيل فورماسيون في البرايت كودين وغادي يكون عندك ربح ديال الديسكاونت ديال موان 30%. لو دوزيام كور ديرو دارتس، الى جيت ندير لافيشاج print ديال لو طابلو ديالي اللي هو courses، غادي تافيشا ليا لو طابلو اللي فيه بايثون اند دارت امبيكاب. ولكن هنايا في لو سكريبت بغيت نموديفي لا فالور ديال دوزيام اليمون في لو طابلو courses. اشنو غادي ندير باش ناكسيدي ليه؟ سوفي نستعملو لي زاندكس. دونك لاندكس ديال لو دوزيام اليمون هو 1، نافيكتي ليه مثلا جافا سكريبت اللي هي سيت اون فورماسيون حتى هي كاينه عندنا في البرايت كودين. دونك شنو غيعطيني في الريزولتا؟ غيعطيني بايثون اند جافا سكريبت. نورمالمون نو. فوالا
تيقول لي unsupported operation indexed set ما تيمكنلياش نموديفي لا فالور ولا شي élément ديال لو طابلو. هادشي اللي عرفنا نورمالمون ملي تنديكلاري اون فاريابل ما يمكنلياش نبدل لا فالور ديالها. لا ميم شوز عندي هنايا لا فاريابل كورسوز عندها ان طابلو وهاد لو طابلو فيه دو زيليمون وبغينا نموديفيو هاد ليليمون بويسكو ديكلارينا كونستون ستادير ما عندناش الحق اننا نموديفيو لي زيليمون ديال ديك لا فاريابل وهادشي هذا هو لو رول ديال كونستون. مي الا بدلنا كونست بفاينل اشنو غادي يوقع؟ شوفوا معايا في ران تايم غتيكزيكوتا وغيتبدل لو كونتوني ديال لو دوزيام اليمون دو طابلو ميم سي لي ديكلاري كونستون. بون فاينل حيت قلنا لا ميم شوز كو كونستون. دونك لاحظتوا بانه سي با لا ميم شوز. كونست ماشي هي الفاينل تيتشابهوا الا كان عندي لا فاريابل عاديه فاريابل ماشي كومبلكس بريميتيف بحال دوبل بحال انت. اما الا كان عندي ان طابلو ديال لي دوبل ان طابلو ديال لي سترينغ ان طابلو ديال لي بويليان هنا في هاد لو كا تيمكن ليا نموديفي لي زيليمون ديال داك لو طابلو سوف الا ديكلارينا داك لا فاريابل فاينل. شنو المعنى ديال هادشي؟ المعنى ديالو ملي تيكون عندي ان طابلو ليست او لا يكون عندي ان اوبجي راه هاد لا فاريابل ما تيكونش مستوكي فيها ديريكتومون هاد لو طابلو تيكون فيها لادريس ميموار فين كاين هاد لو طابلو. هاد لو طابلو كاين في لا رام في لا ميموار ولكن في هاد لا فاريابل ما تنستوكيش فيها هاد لو طابلو هذا لا تنستوكي فيه لادريس ميموار غير لادريس فين كاين هاد لو طابلو. دونك انا ملي تندير فاينل كورس راه جو بروتيج لادريس ميموار ديال الكورس جو بروتيج با لي زيليمون ديال لو طابلو جو بروتيج لادريس ميموار. الدليل على هذا باش يبان لكم مزيان غادي نحاول اكرازي لكم لادريس ميموار ديال لو طابلو. غنحيد لاندكس ونكرازيه بان طابلو فيد بهذا الشكل. شوف شنو الشيء تيقول ليا تيقول ليا the final variable courses can only be set once. ما يمكنلكش تبدل لادريس ميموار ديال هاد لو طابلو ما يمكنلك تموديفي لي زيليمون دو طابلو اللي تتبوانتيو عليه. باغ كونطخ الا درتي الكونست هنايا الكونست بلو فورت الا كنت باغي نبروتيجي لا فاريا لادريس ميموار اي اوسي لي فالور ديال لو طابلو. دونك فهاد لو كا ملي كنا تنديرو مثلا هنايا دو زيرو يعني لو بروميير اليمون دو طابلو غادي نبدل ليه لا فالور ونردوه مثلا نود جي اس ديكلاري كونست. هنا راه جو بروتيز l'adresse et aussi les éléments ما غاديش يتبدلوا. باغ كونطخ الا درت هنايا فاينل راه جو بروتيج غير لادريس ميموار ديال لا فاريابل جو بروتيج با لي زيليمون تيمكن لي نموديفيهم سون اوكان بروبليم. والدليل على هذا ها هو لو بروميير اليمون تبدل نود جي اس على بلاص دو بايثون والدارت بقات كيما هي. بون باش نريكابيتولي const au final font la même chose, c'est protéger la valeur d'une variable. ولكن في لو كاد ديال const راه جو بروتيز la variable يعني l'adresse mémoire ديال لو طابلو او ديال l'objet et aussi les valeurs. Par contre منين تنكون داير final وفي لو كا كومبلكس ديال لي ليست ديال لي طابلو او لي زوبجي جو بروتيز que l'adresse mémoire في كاينين دوك لي زيليمون. مي الا بغيت نبدل لي زيليمون تيمكن لي نبدلها. const protège l'adresse mémoire et la valeur, quand final protège que l'adresse mémoire mais ne protège pas les valeurs ديال داك لو طابلو او لا ديال لوبجي. نتمنى تكونوا استوعبتوا هادشي هذا ديال الدارت وهادشي اللي تيخليكم دي بون ديفلوبور بحال هاد دي ديتاي هو انك تتفرق ما بين كونست و فاينل. لا ماجوريتي راه ما تيفرقش ما بين كونست و فاينل تيسحب لي ils font la même chose mais non ils ne font pas la même chose. وهذا الدور ديالنا هو اننا نوصلوا لكم معلومه بطريقه اللي هي اكزاكت وبطريقه اللي هي سهله. كان معكم شكون؟ كان معكم محمد ابراهيم من برايتكم. سلام.